مرحبا بكم واضح، معكم الدكتور ياسين عبد الجبار من الجزائر. اليوم جيت نشارككم تجربتي الإنسانية مع مسلمي الروهينجا، مسلمي بورما. فكان قلبي يضرني نشوف هذيك المظاهر، نشوف هذاك الشيء اللي راهم يتعذبوا فيه، نشوف المأساة، نشوف المعاناة. لم أتردد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواننا في الجزائر. هناك حقيقة قصص مرعبة، وقصص حقيقة أحزنتني، وقصص اللي بكاتني. لقيت حالات اللي vraiment في يرثى لها. Des enfants عندهم déshydratation sévère، يعني ناشفين من الماء، كانوا راح يموتوا. الحمد لله ربي وفقني انه كنت كل يوم نشوف تقريبا ما يقارب 100 الى 200 شخص consultation par jour. كنت نخرج من 8 صباحا اعود الى 12 ليلا. بمجرد ما تشوف البسمة تاع هذوك الاشخاص وتشوف كيفاش يفرحوا ويشوف، كانت تشجعني باش نزيد نخدم ونزيد نقدم مساعدات اكثر. ربما ترجع وربما ما ترجعش، ولكن الهدف نبيل. من خلال منبر واضح حبيت نقول الفكرة تاعنا باش نحلموا، باش نديروا تغيير، باش نتقدموا، خاصنا نديروا الخير كامل.